عليكم الناس ديال اس ام بي اس 4. اليوم ان شاء الله غنخدموا اكزارسيس نيميرو 2 نيميرو 3 في لا سيري نيميرو 3 اللي هي مرتبطه بالدوزيام بارتي اللي هو ميليو مانيتيك. المهم على بركه الله. قال لك دو ميليو مانيتيك لينيير هوموجين ايزوتروب. دونك باش يبان لكم داكشي واضح. قال لك هنايا دو ميليو مانيتيك لينيير هوموجين ايزوتروب، يعني عندي جوج ديال الميليو ال اش. دونك اين فوا يدويو ليهم على ال اش اي في المانيتيك، كنقول ان بي اش كتساوي لنا هي مي فوا اش افيك مي هي مي زيرو مي ار. دونك هنا قال لك هنا دو ميليو مانيتيك. الميليو الاول شنو عنده؟ ميليو 1 ميليو 2. ميليو 1 عندو مي ار 1 تاعو شحال؟ هي 3. ميليو 2 عندو مي ار 2 تاعو هي شحال؟ هي 5. قال لك سون سيباري باغ واحد لانترفاس بلون كوم لو بلون اكس او ايغراد، يعني هذا اكس او ايغراد، هذا هو الانترفاس بلون اللي هو اكس او ايغراد. هو اللي كيسيباري ما بين واحد ميليو، يعني بحال هاد الورقه كاين ميليو الفوق كاين ميليو لتحت. قال لك اون ديسيني باغ او زد لا نورمال ديال الانترفاس، يعني كاين لاكس او زد هو النورمال ديال الانترفاس. غير هاد او زد اورينتي من ميليو 1 فيغ 2، يعني زد طالع وهذا النورمال. دونك اش غيكون هنا؟ يكون هنا ميليو 1، هنا شيكون الفوق يكون ميليو 2. دونك ميليو 1 لا بريميابيليتي ريلاتيف تاعو مي ار 1، وميليو 2 عنده لا بريميابيليتي ريلاتيف مي ار 2. ها هي. دونك بحال شدينا هذا هو هذا الانترفاس، هذا هو اكس هذا هو ايغراد، هنا كاين ميليو 1 هنا كاين ميليو 2 الفوق، ولاكس زد هو اللي طالع الفوق. دونك نرجع. قال لك او سانتيريس لا ديتيرميناسيون دو بي او اس او فوازيناج دو لانترفاس ديال باغ. قال لك اون دون ان بي 1 يعني بي 1 ديال اين ميليو ديال ميليو 1 شحال كيساوي لنا؟ هو 0.9 او اكس زائد 0.6 y زائد 1.2 او زد. قال لك هنا ديتيرميني ميزيرو اش 1، يعني في بروميير كيسيون شنو بغا ميزيرو اش 1، يعني في اين ميليو؟ في ميليو 1. دون لو ميليو شنو عندنا؟ ال اش اي ياك. عندنا بي 1 اش كتساوي لنا بي 1؟ هي مي فوا اش 1. لا تعطينا ان بي 1 اش كتساوي لنا؟ هي مي زيرو مي ار، ولكن ان مي ار بحيث اما مي زيرو راه ديبون ديالها ديال لو فيد، هادي راه مرتبطه بهاش بلو فيد. فاش في اش 1 حنا شنو باغيين مي زيرو في اش 1. دونك مي زيرو في اش 1 اش غتساوي لنا مي زيرو في اش 1؟ مي زيرو في اش 1 غتعطينا هي بي 1 ديفيزي باغ مي ار 1. دونك شدو لي كومبوزون تاع مي ار غتعطينا هي 0.9 او اكس زائد 0.6 او y زائد 1.2 او زد مقسومة على من؟ على مي ار 1. شنو هي مي ار 1؟ هي 3. دونك اش تعطينا؟ ان مي 0 اش 1 شحال كتساوي لينا؟ 0.9 تعطينا هي 0.3 او اكس زائد 0.2 او y زائد 0.4 او زد. دونك هذا بالنسبة لاش ليكسبريسيون ديالاش ديال مي 0 اش 1. دونك دابا لقينا ليكسبريسيون ديالاش ديال مي 0 اش 1. دونك ندوزو لكيسيون نيميرو 2. كيسيون نيميرو 2 شنو قالك في كيسيون نيميرو 2؟ قالك بغينا مي 0 اش 2. فوالا يعني مي 0 اش 2. مي 0 اش 2 اش كتساوي ليا؟ دونك حنا الا بغينا نديتيرمينيو مي 0 اش 2 اش غنديرو ان بي 2 اش كتساوي مي في اش 2 اللي كتساوي لينا ان بي 2 اش كتساوي لينا؟ هي مي 0 مي ار 2 فوا اش 2.
دونك دابا المشكل عندنا حنا هو ان بي 2 ما عندناش. بي 2 هي اللي مطروحه في كيسون نيميرو 3. دونك انا كيفاش غندير؟ الا لاحظتوا معايا مزيان انني في الميليو، دونك شندير اون في الميليو 1 شنو عندنا؟ عندنا بي تاعو كامله اللي هي شحال؟ هي 0.9 او اكس زائد 0.6 او يغاد زائد 1,2 او زد. وعندنا اش 1 في مي 0 اش كتساوي لينا؟ ديجا لقيناها، هي 0.3 او اكس زائد 0.2 او يغاد زائد 1 زائد 0.4 او زد. دابا المشكل هو في الميليو 2 لا بي 2 انكوني ولا مي 0 اش 2 انكوني. دونك هنا عندي لي دوني ديال الميليو 1 ولي دوني ديال الميليو 2 ما كاينينش. دونك خصني نلقى شي حاجه اللي كدير ليا لو باساج من الميليو 1 فيغ لو ميليو 2. دونك الا رجعنا للكور كاينه واحد غولاسيون دو باساج d'après les relations de passage. شنو هما لي غولاسيون دو باساج؟ كيقول لك H1 طونجونسيال موان H2 طونجونسيال كتساوي لنا كاليبر فيكتوريال ان. هادو درناهم في الكور. وكتقول لك ان بي 1 نورمال كتساوي لنا بي 2 نورمال. يعني من هنا يعني لو باساج ما بين ميليو 1 و ميليو 2 ما بين ميليو 1 و ميليو 2. دونك اول حاجه، دونك الا لاحظتوا معايا مزيان هنا كاين طونجونسيال وهنا كاين نورمال. الا رجعنا حنايا ليكزامبل اللي عندنا هنايا نعاودو نقراو اش كيمثل لينا. شكون هو لاكس اللي كيمثل لنا النورمال؟ قال لك دو ميليو magnétique linéaire homogène et isotrope de perméabilité relative MER1 MER2 sont séparés par un interface plan. ها هو الانترفاس بلون، يعني الانترفاس بلون كيكون مرتبط باش بالطونجونسيال. وقال لك اون ديسيني لاكس او زد لا نورمال ديال الانترفاس. يعني الا دوينا على النورمال على ما كندوي على لي كومبوزون اللي هما في لاكس او زد، ملي كندوي على الطونجونسيال هما اللي يكونوا في البلان اكس او يغاد. متفق معايا؟ علاش؟ حيت هو هذا لو بلان اكس او يغاد كيفاش داير طونجونسيال بالنسبه للانترفاس، وزاد كيفاش داير نورمال. يعني الا رجعنا هنا اش كيتسماو هادو اللي في لو بلان اكس او يغاد؟ هذا راه كتسمى بي 1 طونجونسيال، حيت بي 1 طونجونسيال هما اللي مرتبطين ب اكس او يغاد. وهذا اش كيتسمى بي 1 نورمال، حيت هو اللي مرتبط باش بلاكس او زد. اما هادو اش كيتسماو مي 0 اش 1 طونجونسيال. وهذا اش كيتسمى هو مي 0 اش 1 نورمال. دونك حنا نمشيو نديرو لي غولاسيون دو باساج. واحد الحاجه لا لاحظتوا معايا مزيان، هادي اش كتسمى لا دونسيتي دو كورون libre d'alimentation. فوالا لو كورون d'alimentation libre واش دواو عليه؟ لا. دونك شحال كيساوي لنا زيرو. دونك الا كان كيساوي لنا زيرو حنا شنو باغي نجبدو؟ باغي نجبدو مي 0 اش. دونك اش غندير؟ غنقول ان مي 0 اش 2 اش كتساوي ليا؟ هي مي 0 اش 2 طونجونسيال زائد مي 0 اش 2 نورمال. ونمشي نقلب على هذا. الا بغيت نقلب على هذا باش نخدم بالطونجونسيال. شنو هما لي زيليمون طونجونسيال؟ هي هادي. دونك غنقول اون اش 1 طونجونسيال ناقص اش 2 طونجونسيال اش كتساوي لنا؟ زيرو. دونك من هنا غتكون اش 1 طونجونسيال اش كتساوي لنا؟ اش 2 طونجونسيال. الا ضربت هنا في مي زيرو هنا نضرب في مي زيرو. دونك من هنا نستنتج ان مي 0 اش 1 طونجونسيال اش كتساوي؟ هي مي 0 اش 2 طونجونسيال. وبهذا غنستنتجو ان مي 0 اش 2
طونجونسيال شحال كتساوي لينا؟ شنو هي ميزيرو اش دو طونجونسيال؟ هي ميزيرو اش ان طونجونسيال. شنو هي ميزيرو اش ان طونجونسيال؟ هي هادي، هي 0,3 او اكس زائد 0,2 او ايكغاد. بهذا حنا سالينا دابا ميزيرو طونجونسيال. دونك يبقى ليا حاجه واحده اخرى، هي نديرو شنو هو؟ نحسبو النورمال. الا بغينا نحسبو اش دو نورمال، الا رجعنا لي غولاسيون دو باساج، واش اش ديبون ديال نورمال؟ شكون هو اللي ديبون ديال نورمال؟ هو بي. دونك اش غندير؟ غندير اون بي ان نورمال اش كتساوي بي دو نورمال. دونك بي ان نورمال فيكتور غتساوي لنا بي دو نورمال فيكتور. متفقين معايا؟ دونك من هنا نستنتج ان بي دو نورمال شنو هي بي دو نورمال؟ بي دو نورمال شحال كتساوي لي بي دو نورمال؟ هاي بي دو نورمال هي شحال؟ هي بي ان نورمال شحال كتساوي لنا؟ هي 1,2 سويفون او زد. ولكن حنا واش باغيين بي دو نورمال؟ لا، باغيين ميزيرو ان دو نورمال. دونك اش غندير؟ غنقول اون ميزيرو اش دو نورمال اش كتساوي لنا؟ هي بي دو نورمال ديفيزي باغ مي ار دو ولا لا؟ علاش؟ حيت ها هي عندنا ان بي دو اش كيساوي لنا مي زيرو مي ار دو في اش دو. الا كان بي دو نورمال اش دو حتى هي كيفاش غتكون؟ نورمال. دونك الا بغيت انا مي زيرو اش دو نورمال غنديفيزي باغ مي ار دو، هي هادي. دونك اش غيولي عندي؟ ان مي زيرو اش دو نورمال اش كتساوي لينا؟ هي بي دو نورمال. شنو هي بي دو؟ هي 1,2 سويفون او زد ديفيزي باغ مي ار دو. مي ار دو هي 5. دونك هادي الا درنا الكالكول عطينا ان مي زيرو اش دو نورمال كتساوي هي 0,24 سويفون او زد. دونك بهذا لقينا هادو. من بعد ما لقينا هاد لي كومبوزون اش غندير؟ غنمشي نجمعهم. غتولي عندي ان مي زيرو اش دو اش كانت كتساوي؟ هي مي زيرو اش دو طونجونسيال زائد مي زيرو اش دو نورمال. دونك اش غيولي؟ مي زيرو اش دو شحال سوات لينا؟ هاي هي 0,3 او اكس زائد 0,2 او ايكغاد زائد اش مي زيرو اش دو نورمال شحال سوات لنا؟ مي زيرو اش دو نورمال هي 0,24 او زد. بهذا لقينا مي زيرو فوا اش دو. هذا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 3 شنو بغا بي 2. دونك بي 2 الا بغينا نحسبوها اش نقولوا؟ اون بي 2 في ال اش حيت هنا قالوا لنا ال اش. بي 2 شحال كتساوي لنا؟ هي مي زيرو مي ار 2 فوا اش 2. هاي ديجا دوينا عليها. دونك انا شنو يولي عندي؟ الا بغيت بي 2 غتولي هي مي ار 2. شنو هي مي زيرو في اش 2؟ هي 0,3 او اكس بلس 0,2 او ايكغاد زائد 0,24 او زد. شنو هي هادي؟ هي 5 مضروبه في 0,3 او اكس زائد 0,2 او ايكغاد زائد 0,24 او زد. من هنا نلقى ان بي 2 اش كتساوي لنا؟ الا ضربنا هادي تعطينا هي 1,5 او اكس زائد او ايكغاد زائد 0,4. دونك هاديك تعطينا هي 0,4 او زد. وبهذا وصلنا لمن البي 2. وبهذا سالينا هاد ليكزارسيس نيميرو 3. وبهذا سالينا لا سيري نيميرو 3. من بعد ان شاء الله المهم هذا راه تحط بحالو العام اللي فات في النورمال. دونك حاولوا تخدموا اكزارسيس 2 اكزارسيس 3 بحيث علاش مهمين بزاف. مورا هاد الفيديو ان شاء الله غنخدموا اكزامان اللي تحط في راتراباج ديال 2017. اكزارسيس فيه واحد السيلندر ايمون تحط عليه 5 بوين. وفي امان الله.